اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وصحة جيدة ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا اليوم رجعت معكم فيديو اخر ان شاء الله في جولة في غرفة النوم من بعد الرحيل ومن بعد الاضافات اللي زدت عليها. من العنوان البنات كيبان لكم محتوى الفيديو. اللي كتهم الامر وبغات تاخذ اضافات او تزيد تاخذ افكار، عفوا، او تزيد افكار على اللي عندها، مرحبا بكم، خليكم معايا. كما كتشوفوا معايا البنات، هذه هي النظرة الشاملة ديال غرفة النوم. كما كتشوفوا هنايا la chambre البنات مقارنة مع la chambre اللي كانت عندي في الدار الاولى، يعني كانت عندي la chambre صغيرة. كما كتشوفوا هنايا chambre كبيرة فيها تبارك الله l'espace، يعني abbastanza كثير، يعني كبير كما كنقولوا. كما كتشوفوا معايا هنايا غنوريكم بالنسبة للارموار البنات، هذه الاضافة اللي كنت زدت ليه، هاد ثلاثة الانتي هادو اللي جاو angolo على هذا الشكل هذا. وعاد هذه هي la chambre اللي كانت عندي، فايته سبق لي شاركتها معكم في الدار يعني الاولى. كما كتشوفوا تما حاولت نزيد شي اضافات، واخا كان عندي يعني ال divano في الدار الاخرى كان اكبر من هذا، mais دابا بدلت شوية الديكور هذا مكان، لان ال divano اللي كان عندي خداتو بنتي. هنا كما كتشوفوا البنات كاين السرجم، donc هنايا كاين طابيات. كما كتشوفوا la chambre يعني تبارك الله كبيرة، donc جا فيها البيت نعاس كبير ويعني متيسع كما كنقولوا و comodo. هذا البنات كاين حدا حتى واحد الباب هنايا لواحد piccolo bagnetto، يعني واحد petite toilette يعني صغيرة داخله مع la chambre. كما كتشوفوا البنات دابا ان شاء الله غادي نشارك معكم شنو كاين لداخل في كيفاش رتبت الحويجات ديال هاد الاضافة اللي زدت ديال الماريو. بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش اتساع فين غيديروا dressing، اولا ما عندهمش اتساع فين غيديروا يعني الكاشات ديالهم، اولا المهم المخيدات هكا شي حاجة ما كنكونوش محتاجين ليها، اولا كنبدلوا الديكور في شي chambre وكيبقاو الحويجات كيدوروا في الدار، donc خصنا ليهم واحد المكان نحطوا فيهم اللي نحتاجوهم ناخذوهم. واخا عندي البنات صراحة انا الدار كبيرة، mais كما كنت سبق لي وقلت لكم في الحويجات ما كانش عندي صراحة ال comodità، يعني ما كانتش مريحه من ناحية الحوايج ملي كتبغيهم خصك تبقى تطلع ليهم الفوق وبعاد عليك. المهم خصك تجيب شي حاجة باش تساعد راسك باش تطلع. وعاد المهم كانت شوية معنكشه، ما غاديش نطول معكم الهضرة راكم عارفين. هذا ما كان البنات، هذه هي la chambre يعني النظرة كاملة. دابا غنشارك معكم ان شاء الله هاد ال partie هذه اللي انا صيبتها كما كتشوفوا معايا. هذه البنات هي la partie اللي صيبت انايا اللي ضافوا ليا. كما كتشوفوا جات على هذا الشكل هذا، كما كتشوفوا درت فيها الحويجات هنايا كلشي قريب، وهزات ليا صراحة بزاف ومازال تهز البنات. كما كتشوفوا فيها هاد ال mensola هادي، كما كتشوفوا هاد الطاجيره هادي تقدروا تحطوا فيها حتى شي حاجة هكا الفوق. وكما كتشوفوا هنا درت هاد la partie ديالي، partie الفوقانيه ديال الزوج ديالي. هذا بالنسبة les anti البنات الجوج. بالنسبة l'angolo البنات القنت حتى هو كبير، فيه l'espace كتبان لك غير انطه بحال هكا نازله، mais فيه تبارك الله l'espace لداخل تقدروا ديروا فيه بزاف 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 ديال الحويجات كما قلت لكم. هنايا عندي شي مخيدات، واحد ال couvre اللي كنستعمل انا غير في الصيف بحال هكا، ملي كنحتاجو لها كنزيدوها علينا. انا ما غاديش نشارك معكم البنات بالضبط شنو كاين في الارموار الداخل، يعني الحويجات اللي كاينين وكيفاش كنرتبهم وداك الشيء، ان شاء الله نخليوها في فيديو اخر. mais حبيت غير نشارك معكم هاد la partie اللي كانت جاتني جديدة، يعني اضافه زدتها، وبغيت نقول للبنات بانها صراحة مريحه بالنسبة اللي كتفكر انها ما عندهاش l'espace وكتزيد وبغات دير شي dressing عندها في la chambre، راه هذا حل صراحة احسن من رائع. كما كتشوفوا معايا هنايا ما شنو كيبان لكم، هنا كاين غير البزيطمات، هاد la boîte هادي فيها غير البزاطم، وكما كتشوفوا هنايا كاينين السيكان اللي هنا صراحة جاوني مريحين. لانهم كانوا تحت le lit، يعني تحت منه في ال contenitore، كتبقى تحل فين ما بغيتي تجبد شي حاجة كتبقى تحل. المهم كانت بالنسبة للسيكان ماشي فكرة زوينة. المهم هنايا كما شفتوا مازال نقدر من بعد جوني شي اضافات او يطيحوا لي شي افكار في راسي ونبدا نغير. المهم حاليا شاركت معكم كيفاش انا حطاهم. هنايا البنات كما كتشوفوا هاد l'espace اللي تحت راه بقى كله فارغ، يعني باقي مازال نقدر نحط فيه بزاف ديال الحوايج كما كتشوفوا. l'espace الفوقاني البنات حتى هو بقى خاوي كما كتشوفوا، حتى هو مازال ما درت فيه حاليا والو. mais كنأكد لكم البنات انه فيه l'espace بالنسبة اللي عندها الكاشات او المخدات هكا، ملي كنبدلوا شي ديكور ديال شي صاله او شي غرفة تيبقاو عندنا هكا الحويجات ما كنلقاوش فين نديروهم. صراحة l'angolo و les antes كينفعوا بزاف، واخا انا les antes خصصتهم غير كما شفتوا معايا غير بالحويجات كما كتشوفوا معايا. اما القنت كما كنقولوا حنا l'angolo هذاك البنات راه يهز لكم صراحة اللي بغيتو، كيهز لكم بزاف د الحوايج. المهم هذا ما كان البنات، انا غرض من الفيديو اننا نعطيكم افكار ضيفوها الافكار كما قلت لكم اللي عندكم. بالنسبة للناس اللي كيتشكاو من l'espace، واخا انا عندي صراحة كما قلت لكم la chambre راه كبيرة، كنت فكرت ندير فيها هنايا واحد المكتب، mais حاليا مازال ما فكرت فين غنديرو. المهم هذا ما كان البنات. كاين هنايا واحد l'ante، هذه بالنسبة la chambre اللي كانت عندي في الدار الاخرى، يعني بدلت غير ال copriletto كما كتشوفوا هكا، كنغير مرة مرة الديكورات. اما هي la chambre نفسها le lit وبيت نعاس نفسه، غير الحاجة سبحان الله كتبدل الصورة ديالها من مكان لاخر على حساب l'espace، يعني حساب l'espace اللي غديرها فيه كتغير ليها الشوفه ديالها. donc انا la chambre déjà ملي جبتها مازال ما ضفتش ليها هذا ال pezzo هذا، déjà مني نزلتها في الدار هنايا في هذا البيت بانت ليا في شكل اخر، لان كما قلت لكم اتساع كيعطيها نظره اخرى. المهم كما كتشوفوا البنات هذه هي la chambre. le lit البنات انا كنستعمل بزاف ال copri piumino اللي هو ما عرفتش الصراحة شنو الاسم ديالو بالعربية، كنظن كويت ولا ما نعرف. مهم هو هذاك الغشاء اللي كتخشي فيه ال piumino لداخل، كنلقاه عملي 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 صراحة بزاف، هو اللي كنستعمل. عندي هذا كما كتشوفوا خديته من ايكايا، وعندي الاول اللي كنت درت معكم في الفيديو السابق ديال الجولة في غرفة النوم الدار الاخرى، حتى هو خايده من ايكايا، وكنبقى نبدل بهم هكا. هاد المخدات حتى هما البنات خديتهم من ايكايا، كندير بحال هكا هنايا 4 المخاد وعند هاد جوج صغار كما كتشوفوا. هنايا هاد les étagères كما كتشوفوا كيديروهم لك على حساب ما عندكش ال comodino، يعني كما كنقولوا ال comodino يعني coiffeuse ولا ما نعرف، المهم شي حاجة بحال هكا. كما كتعرفوا ما كيديروهاش، كيديروا لك هاد les étagères هادو، بانهم كيديروا les étagères. انا دايرة هاد الديكور هنايا، هاد ال vase هذا اللي فيه pianta غير artificielle خديتها من ايكايا، ودايره هنايا هادي بحال هكا نبغيو نحطوا شي حاجة. راك عارف ال comode صغير ديما تيكونوا فيه الحويجات ال personnelles ديالك، donc دايرة هاد اللعيبة اللي كنت خديتهم من مراكش، من اكادير عفوا. دايرة فيهم هذاك الشيء، وحده فيهم صغيرة كما كتشوفوا دايرة فيها قرعه الماء، ضروري الماء البنات في la chambre. كما كتشوفوا هنايا دايرة الكتيبات ديالي هكا ديال الدعاء وديال المهم شي كتوبة هكا كما كتشوفوا فيهم. هاد الديكور هذا porte-bougies هذا كما كتشوفوا كان عندي حتى في البيت الاخر. المهم هاد ال décoration هادي كما كتشوفوا، عندي فوتو ديال ال matrimonio ديال العرس عفوا. كما كتشوفوا تما حتى كاين حتى في الجهة الاخرى هادوك les étagères. هاد lucetti البنات كما كتشوفوا غزالين، يعني انا ما عنديش ال prise اللور باش ندير ال abat-jour، donc هنايا خديت هادو من ليدو اللي صراحة عندهم واحد الضو غزال وخفاف على العينين كما كتشوفوا. درتهم على داك الشكل. ندير معكم البنات كما كتشوفوا معايا. وفي هذا ال coin الاخر حتى هو فيه نفس les étagères. المهم هنايا كاين هاد décoration بحال هكا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا البنات. هنايا حتى غير الحويجات هكا ديال stagioni، يعني الحويجات اللي ما كنستعملش واللي ما كناخذهمش كل مرة، يعني كنبقى نبغي نستعملهم باش ما نبقاش كل مرة هكا ناخذ من الفوق، لانه كما قلت لكم ماشي مريح في الجبيد ديالو. كما كتشوفوا البنات عندي هنايا هاد الانتي هادو اللي بالنسبة لليمن ولا على اليسار دايرة فيها حويجات ديالنا في les boîtes هكا، كيكونوا صراحة عمليين ومريحين. فين ما كتحل الارموار او الماريو كتلقى دائما كيبان لك منظم، وانا ما كنبغيش نحل الماريو يبانوا لي الحوايج بصفة نهائية، يعني شي حاجة اللي انا ما كتعجبنيش. donc كيعجبني انني نحل الماريو كيبانوا لي غير contenitori. المهم اللي داخل في contenitori ان شاء الله الا حبيتوا نشارككم معكم ان شاء الله في شي فيديو اخرى. كما كتشوفوا هنايا حبيت ندير les étagères هنايا من الفوق حتى لتحت كما كتشوفوا، على حساب كيكونوا هما غير جوج، وانتوما يعني كتضيفوا الباقي الا بغيتوهم. كما كتشوفوا نوريكم حتى الجهة الاخرى البنات، نفس يعني نفس ال système كما كتشوفوا حتى هنايا. كما كتشوفوا معايا كاين الحويجات ديال الزوج ديالي كما كتشوفوا، غير les vestes والحويجات هكا يعني ديال المناسبات، ولا نقصت الشيء الاخر اللي كيلبس مثلا يوميا، نقصتو هكا لتحت في هذاك les antis اللي كنت زدت شاركت معكم. هذا ما كان البنات. دابا كما قلت لكم حتى هنايا مخدمه دائما ال contenitori كما كتشوفوا في les étagères، دايرة هاد les boîtes هادو اللي دايرين فيهم حويجات ديالنا. ما عرفتش نقول لكم، ان شاء الله غادي نشارككم معكم الا حبيتوا نوريكم حتى الطريقة كيفاش كنطوي الحويجات ديالنا. هذا ما كان البنات، هذه ما يخص هاد الجهة هذه. هنايا البنات عندي هنايا هاد ال quadri هادو كما كتشوفوا متناسقين مع la décoration ديال البيت. هنايا عندي هاد ال piccolo divanetto او poltroncina عفوا، كما كتشوفوا. هنايا حطه هاد الطويبله هادي كنت خديتها من ايكايا. هاد ال plante البنات راها يعني vraie ماشي artificielle، كتبان صراحة رائعة وما كتخسرش وكتبقى مده طويلة الصراحة. المهم كما كتشوفوا هنايا كي دولت les bracelets اللي كنت خديت. المهم هنا les giornali يعني ايكايا Mondo Convenienza كاع هذوك تقريبا اللي انا يعني كنبغيهم وكنمشي ليهم. هنايا كما كتشوفوا البنات كاين السرجم في هذيك ال pianta طالعه من التحت. يعني هنايا كاينين هاد الخاميه اللي درتها في ال gris وفي الابيض، يعني الخفيفة لتحت في الابيض وال gris من الفوق كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. لان كيعجبني هذا المنظر هذا من على برا، donc مثلا ما كنسدهاش. كما كتشوفوا البنات هنا عندي ال settimino كما كتشوفوا، بقى لي l'espace هنايا درتو في هذا القنت هذا settimino البنات، حتى هو دايرة فيه الحويجات يعني الخاصين، ما غاديش بطبيعة الحال نشارككم معاكم. هذا ما كان البنات، دايرة غير هذا ال vase هنايا ما دايرة فيه لا ورود لا والو، غير متناسق ليا مع la décoration ديال البيت. صافي البنات هنا كاينه ال comò grande كما كتشوفوا. هنا عفوا دايرة هاد الزريبيه هذه اللي كنت خديتها من ايكايا كما كتشوفوا، جوج بيهم، كل وحده في يعني الجهة اليمنى واليسرى. وكما كتشوفوا البنات كاينه la comò كما كتشوفوا، bye bye. La comò البنات كاينه المراية كما كتشوفوا معايا. وصافي حطه فيها هاد الحويجات، هاد les candele التصاورات ديالنا. المهم هنايا رويحات اللي كنستعمل. المهم هنايا ال comò عندها ثلاثة ديال المجوره البنات. دائما وكاينه هاد البنات هاد ال tapis دائما Mondo Convenienza البنات، المحل اللي قلت لكم هضرت لكم عليه بزاف، ما غاديش نحتاج نبقى نهضر عليه ثاني. المهم هاد la chambre هادي راه خداها من Mondo Convenienza. كما كتشوفوا ال tapis حتى هو assorti مع les tapis الصغار درتو هنايا كما كتشوفوا، لان بقى عندي l'espace كبير هنايا. donc حاولت نديرو باش هكا راه عافية. انا المهم كيعجبني الدار اللي كيكونوا فيها les tapis، ما كيعجبنيش نبقى نشوف غير الارض يعني عريانه. المهم عز عليا les tapis هكا في les chambres. كما كتشوفوا البنات هذا مكان. هنا كاين واحد كما قلت لكم هنايا كاين واحد ال bagnetto صغير اللي ما غادوش واش نشاركو معكم. المهم غنقول لكم غير كاين واحد ال tapis واحد ال bagnetto صغير. وهنايا البنات كاين الميزان. كما كتشوفوا معايا البنات، هذه هي la chambre de nuit، يعني جولة فيها. كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم، وان شاء الله كنتمنى انها تفيد البنات والاخوات اللي كيفكروا باش يديروا les chambres de nuit ديالهم جداد اولا بغاو يبدلوهم، وتعطيكم ان شاء الله افكار مفيده. كنتمنى صراحة كنقول لكم البنات غنخليكم في امان الله. كنتمنى هاد la vidéo تعجبكم، ولا عجباتكم ما تنساوش تخليو لي التعاليق ديالكم، تخليو لي like ديالكم اللي كيشجعوني بزاف، تعاليق وال like البنات اللي كيشجعوني بزاف صراحة وكيخلوني نزيد معكم مازال ان شاء الله في les vidéos. غنخليكم البنات مع الصور وكنقول لكم مع السلامة.